ولا اذا انت سلحفاة انا بسة. لا يا شيخ، يا اختي عليها انا، يا اختي عليها انا، يا اخي. والله shit، تعال انزل لي عليه جاي، تعال. والله shit، والله منظره بخوف اخوان. اسلوب مي ما تتوفى، واكمل عليه انا زي هيك. والله shit. تي welcome back يا اساطير، كيف الحال؟ شو في فيديو جديد؟ واليوم راح نلعب Shindo Life والتحديث الجديد والشغلات الحركات، في كودات جديد طبعا يا اخوان، وفي عندكم كمان Gen 3. تعالوا تعالوا نشوفه، تعالوا. في ال sub ability هون، احنا معنا Gen 2 اللي مستخدمينه على ال Z. اوه damn boy، نسبته 2%، والله ندعس قبل ما نجيبه هذا المرة. فيوب يا حلوين، خلونا نصير سيد محمد افضل صوت سؤال قبل المقطع. صلوا على النبي يا اخوان، واشتركوا بقناتي على اليوتيوب. شباب اشتركوا بقناتي على اليوتيوب، اشتركوا بقناتي على اليوتيوب، اشتركوا بقناتي على اليوتيوب، اعمل like للفيديو، اعمل like للفيديو، اعمل like بالفيديو، اعمل like للفيديو، اشترك بالقناة. طيب يا ابطال، هسه خلونا نروح نحن نشوف الجزيرة، باي جزيرة ب respawn، اللي هي اتوقع نيجي هون زي هيك travel، ننزل تحت زي هيك شوي، راح نلقى منطقة اسمها Village Haze، هي جزيرة مش منطقة، شايفينها على السريع. هذا ماله بتحول ورا، ما علينا منه. نعمل teleport ونروح نشوف نصيد ال Gen 3 الجديد. teleporting عم بنقولنا، okay man قلنا okay okay okay. طيب هسه يا اخوان الجزيرة هاي جزيرة الماء هاي اسمها، اتوقع انه هي في عنصر المي هون، شايفينه قد راسنا كلنا محطوط علامة المي. المهم ننزل تحت. انا شفت، انا بعرف، انا بستطيع اني احكي لكم انه انا ضايع بصراحة مبدئيا. جين، مين جين؟ والله بيلعب معي بالحارة، ما هو ايوه بالمي كمان عشان تكمل. طلع لي فوق. خلينا نتحول مشان السرعة، السرعة معلش يا اخوان، لازم نكون سريعين بالحياة. طيب هسا ايوه ايوه ايوه، احنا في الطريق الصح. كيف تعرف دليلك بال map؟ شوفوا يا اخوان، بالقرية قصدي. شايفين هذا البيت الاحمر؟ هذا البيت الاحمر شايفينه؟ في عنده هون بلوزة، شايفين البلوزة الحمراء؟ بتخلوها زي ما هي ماشي، بتخلوها على اليمين زي هيك عليها، بتطلع هيك يمين، لقيتها يمين بضلك تكمل دغري. اكمل يا عزيزي اكمل، بضلك تكمل دغري دغري دغري، وبتطير زي هيك لفوق. في جسر من هون، بعد الجسر راح نقدم لقدام شوي. هاي الساحة معروفة لإيش؟ ساحة قتال. قتال إيش؟ قتال ال Gen الجديد. خلينا نكبس على R نطير على السريع لفوق. okay، والله في ناس فوق. هاي هاي شكل العملية راح تفشل معانا اليوم، والله يا اخوان حندعس. والله كم واحد فوق، ايوه نزلوا ببعض الشباب. wow wow. طبعا يا اخوان نزل element جديد للمي، بس اكيد انا اكيد ما جبته يعني بصراحة. السلام عليكم، كيف الحال معلم؟ 705، easy يا زلمة. إيه. hello السلام عليكم، قديش انت؟ قديش؟ اشوف قديش، انا اشوف قديش لك، شوف قديش لك بس، والله مش مسوي لك اشي. تعال بدي اشوف قديش لك، ولا هبل. خليني ابلش فيك انت وياه هسه على بدكم تتطاوشوا. ماشي، تتطاوش يعني انت. انا اعطيتكم فرصة اني ابعد عنكم، بس انتم بدكوش الا ايش؟ تتطاوشوا معي. انا اللي بتطاوش معي راح ازعل، راح ازعل مني، ما عليكم. شوفوا يا اخوان، مبدئيا نسلخ هذا المنوب هذا اللي هيك. yes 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 yes. نسلخوا هاي كمان حرف ال R زي هيك سريعة. اي والله مسكت الثاني. علي shit man. لا بديش اخذ هذا بطيخ. صدقوا عايشين والله؟ لا والله صامدين الشباب. رسما ال tail، هاي اللفافة تبعته Sparky Gen 3 اسمه. او ال tail بيكون تحت، فعندنا مشكلة صغيرة انه ما اظن نقدر ناخذ اللفافة. راح نقدر نحاول نغدرهم يعني للشباب، نقتلهم. راح اقتل الشباب بالاول، خطة كالتالي يا اخوان، اقتل الشبين اللي تحت، تمام؟ بعد ما اقتلهم بيكونوا هم ايش؟ مدمجين ال Gen 3، وبنزل عليهم بايش؟ بال perfect سوسانو. يا boy والله شكلك فاهم يا نصة. والله shit، تعال انزل عليه جاي، تعال. والله shit، والله منظره بخوف اخوان. اسلوب مي ما تتوفى، واكمل عليه انا زي هيك. والله shit. تي رست اخونا بالله، رست. يا حبيبي، لا والله بتضرب كمان، الك عين تضرب ولا؟ ابشر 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 ابشر. دعسنا دعسنا دعسنا. وين راح؟ اي اي هاي ضرب. تعال فرجيك شو السنة ذا، فرجيك ال spam الاسطوري. والله يا اخوان شكلي بدعس. جيوبي كويس كويس صرنا منه. Q. wow لا انسى ال Q. هاي ايش هاي؟ والله صح في كمان نسخ سوسانو من هون. والله في واحد متوفي، استنى خلينا نشوف والله متوفي مين متوفي غاد. استنى شوي. والله شت حركاته السباركي. هذا توفى يا اخوان عيد. خلينا خلص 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 ننسى هذاك لانه شكله واحد دعسنا، عرفت علي كيف؟ فنحن بنعمل B، بننزل سوسانو عليه، بنقرب ونعمل له spam سريع زي هيك. تمام. ويستمر القتال ما بين سوسانو وال Gen 3 اللي هو 3 tail. okay okay انا بتخبص بضيق قاعد مش مشكلة. C C C C C C ابوس ايدك C. ايوه كفو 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 كفو. يا رب بس سوسانو يكون والله قاعد بدمجه كويس، damage ي مش عاطل مش بطال ابدا. ولا damage ه ما شاء الله ما شاء الله damage ه كثير عالي كمان. دقيقة اصبر شوي. طلع يا اخوان بيعمل spam مش طبيعي. هذا هو ال element اللي حكينا عنه. موجود. خلينا نشوف ال bloodline ال mastery من هون. شو اسمه ال element الجديد بصراحة؟ ما بعرف ولا راح يطلع لي. اتوقع تحت rarity من يعني من الاشياء الثمينة. اتوقع هذا هو، والله العليم هذا هو. هيو من boss بناخذ، من boss بناخذه. معقول هذا هو؟ عندي شك، عندي شك يا اخوان. دقيقة في اشي عندي غلط انا مش مت... لا لا هو هو. بتعرفوا ليش؟ هذا ال Gen 2 اللي انا بستخدمه، تمام، واللي تحت ال Gen 3 مكتوب حده boss. فاكيد يا اخ ما اكيرا اكيد يعني التحليل يعني ما ما ما, ما راح اشغلكم كونان انا، ما في داعي، ما في داعي لكونان. بدكم كونان يعني خلص شغل كونان. okay okay انا طبعا ادعست، راحوا كل الكبسات اللي كنت حاططها تحت راحوا عشان كبست على ال element بالغلط. وال وال يا زلمة. طيب بالنسبة ل هي موجود غاد. طب بالنسبة لانه انا بدي ارجع بس الكبسات، اعمل load لل save. اخيرا رجع، اخيرا رجع. نحول سوسانو على السريع. ما في MD. wow wow wow. بنسلخه. وين راح؟ كيف اختفى هيك؟ انا اسف يا جماعة الخير، بس كان معكم مقدم برنامج كيرا DX، والان سوف نعمل الحركة الثانية. تعال جاي. B. استخدمت كل الحركات وانا مش متحول. خلينا نعبي شوية شكرا. لا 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 انت احسن من هيك، انت بني ادم احسن من هيك. يا الله مزرعة قلبك. طب بالنسبة للسباركي وين راح؟ يا wow damn. صحيح نزلوا يا اخوان كمان اشي حلو كثير، كمان نزلوا سلاح، عرفتوا علي كيف؟ سلاح مرتب نزلوه زي تبع كاغويا، اللي هو بيجي بال element من هون ninja tools. خلينا نشوف السلاح، خلينا نشوف السلاح، حتى لو قتلوني عادي، انا اصلا معطيهم فرصة انهم يفوزوا ويستمتعوا بال fight مش اكثر. okay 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 هاي السلاح، شو بالله؟ Sparky Beast Boss Drop. هذا سلاح جديد يا اخوان، شيء اسطوري بنحاول نجيبه، وبنزل من ال boss كمان. وانت يا حيوان راح ارجع اربي القرود السبعة فيك. نطلع فوق نحن، ناخذ الثار على الاقل. okay ناخذ الثار على السريع، اقل ما فيها اخذ ثاري، انا مش راح اسكت عن اي شيء. تعال تعال خذ لي هاي هيك، وبال element بنجمده يا اخوان، بنجمده زي هيك، تمام. ونحن بنعمل له زي هيك. والله اني ايوه ايوه اوه والله اني مسكته عاد. بس وقف زي هيك، عبيت شكرة من هون، تمام. شوية شكرة عشان نطلع له سريع. لا يا حنين، تعال تعال انزلي انزلي جاي، تعال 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 كن زلمة، كن زلمة وانزل، خليك زلمة وانزل. ايه ما تفهك، ايه ما تفهك عن جد، عن جد انك بني ادم تافه صراحة. يعني شو بتسوي؟ شو الاسلحة بتستخدمها علي قاعد؟ كتكهي كتكهي قاتل ولا؟ شوف شو حسوي فيه، شوف تي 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 زي هيك. الله shit he is كل شيء بصراحة والله shit man. طب وين راح هو اساسا؟ يلا خذ هذول مبدئيا انت ماشي. طبعا دعسوه بال spam، بعدين نعمل حرف ال R. اوه مسكته جوي، مسكته جوي. لا يا الله لو زبطت ال combo، يا الله يا الله يا الله. صاروا اثنين هذول. دقيقة انا بلحقش على اثنين بصراحة، والله انا العقل عندي بيض، والله ما بلحق على اثنين. تدمجوا اثنين مبدئيا، ماشي. G واحد انتحر يا منوب. بعرفش. والله قتلته قتلته، اخذنا الثار، اخذنا الثار يا اخوان، ردينا الشرف. اهم شيء انه الشرف رجع. وانت وين رايح انت؟ خلص خلص اخذنا الشرف وال Sparky. اي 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 منوب هذا. خذ خذ يا زلمة، روح ابلع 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 ابلع. يلا قلب وجهك. بدك تفايت اشي؟ حاب تفايت لساتك؟ والله شكلك حاب تفايت صح؟ تعال bro. خلص stop. okay okay man، okay I'm so sorry, I'm so sorry about you. okay خلاص خلاص، هيني بنط لك، هيني بنط لك. ايوه ايوه، زي قفز الارنب، الف ارنب. برافو عليك. ولا ولا اذا انت سلحفاة انا بسه. لا يا شيخ، يختي عليها انا، يختي عليها انا يا اخي. لا والله عندي زي الحركة ترى، تشوفها؟ فرجيك اياها. هيها طلع، هيها، ومع سوسانو كمان. يلا ابلع. هي هي هي، انا بتدحس قاعد. والله الله كيف زي ال زي الهبل. ابعد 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 والله انت البيجو تبعي. wow wow عن جد wow. ايش معركة العمالقة هاي؟ انا Attack on Titan حاس حالي. الى هنا وتنتهي عشرتكم المو حلوة. يا اخوان لو انت وصلنا هذا المقطع، شو بخبص قاعد ما بعرف، بس ان شاء الله اشوفكم بالفيديوهات الجاية ابطال. لا تنسوا قناتي باليوتيوب like، اشوفكم بالفيديوهات الجاية. خلص عاد فهمنا، بس مش راح انهي. لا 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 لا، ما بنهيوش هيك. دقيقة خليني اشمط لي واحد هيك كم كف واروح. ها قبل ما اروح لازم في واحد يتخبز. هذا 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 كتب لي bro عشان يعرف ان انا مش bro. ايه يلا خلاص bye. Didn't even get to bronze.